Une belle image et surtout les hommes sur terrain, on répond présent ou le plus important ça va être les résultats. Là, faut avoir notre match de Liga. Les hommes nerveux, puis le plateau rouge, dans une bonne position de qualification. On bat qui m'a pas les polémiques au colchien. Les hommes, nous n'avons rien que aller en barça. Reste nous jouer là. On a des objectifs. Il y a un match sur terrain surtout. Donc en plus, on a tous les détails. Mais c'est pas à nous. Maintenant, les hommes nerveux aller en barça. Le jumeau, la force, c'est à dire que le منتخب الوطني اللي بعد نوعا ما شو تجمع تواجد وانت نهار الجمعة. Ouais, je m'en nerf, ils ont un rôle important. Rastan, l'équipe nationale, il fait la qualification de la Coupe du Monde, ou Zeda fait la Coupe du Monde, je m'en retourne, c'est qu'elle m'a joué, ou Rana, ou Dima Chajan, Inch'Allah, Narjema, ouais, Hat Farhan, il n'est jamais joué, alors Firat, c'est pas d'un jour, Inch'Allah, je connais Farha Kbira, ou Nijmo, نعم لو ماتش كبير ان شاء الله زاد في رمضان بدايه رمضان نفرحوا العباد الكل ونفرحوا ونعديوا ماتش كبير وربح سبات البيزا مختار ان شاء الله تخي بيل بيريود مع الكلوب نتاعك زاد يفو لافيرمي يفو لو كونفيرمي ديما المنتصر اي توجور كونفيرماسيون سي واحد لازم يكون تري بيرفورمان في الكلوب نتاعو باش من بعد يجي ويكون موجود مع المنتخب شو كونتون انا جاتنا بيريود صعيبه شويه مع لوريون كي بيعنا جوريتنا خاصه لي اتاكون اما تو صافي اون بتيت بيريود انا شهر ونص اون مونت ان بويسونس نلعبوا في لعب مزيان ونجيبوا في دي ريزولتات Donc, Inch'Allah, déjà personnellement, je vais continuer comme ça. Je continue à performer. Et après, collectivement, en club, on dit on est pro match ouet, tout à l'heure en sélection. Mon objectif, c'est faire la sélection, juste match ouet, demain, Inch'Allah, on est pro. On va trouver dans de bonnes conditions la qualification, Inch'Allah. كل ماتش مهم برشا للترشح لنهائي كاس افريقيا هذه لا نجم نربح الماتش في تونس وماتش في ليبيا نتمنى نهائيا على الترشح لكاس افريقيا اي كما قلت اي ماتش مع المنتخب مهم خاصه توا كاليفيكاسيون كوب دافريك نعرفوا كان نعملوا دي بون ريزولتا زوز ربح ضد ليبيا نجموا نحطوا روحنا دون بون كونديسيون للترشح ان شاء الله عندنا ماتش نهار الجمعه ماتش مهم باش قاعدين نحضروا كما يلزم وفي راه تقدم جمهورنا ان شاء الله باش نعديو ماتش كبير ونحطوا روحنا دون بون كونديسيون زاده باش نحضروا ماتش ريتور اللي غادي باش يكون زاده دون دي كونديسيون ان بو ديفيسيل اما كيما قلت توا نركزوا على ماتش نهار الجمعه في راه دوميسيل قدام جمهورنا وان شاء الله نعديو ماتش كبير ونربحوا ان شاء الله. بالنسبه للمنتخب الليبي يتميز المنتخب فنيات كبيره برشا حمد الهوني باش تكون مواجهه كبيره قدام المدافعين بتاع المنتخب الوطني التونسي قريتوا حساب الشيء هذا ولا اي نعرف المنتخب الليبي منتخب زاد في الافريق نجم نقول منتخب محترم ومنتخب كبير عندهم جوارات انديفيديوالمون نجموا يعملوا لا ديفيرونس اتو مومون كيما قلت اما نحن توا كي حضروا ماتشونا حضروا كوليكتيفمون نشوفوا المنتخب الليبي لوغ كاليتي لوغ ديفو باش نجربوا زاد نحضروا زاد على رواحنا نشوفوا شنو نجموا نعملوا مخير في مخير وكيما قلت معناتها باش نحضروا الماتش هذاك للربح وباش نعطيو اللي عندنا وحضروا تكتيكمون تكنيكمون وزاد مونتالمون لقاء اجوار عاده زاد ما يكون صعيب شويه نعم لقاء اجوار معناها ديربي ستاندربي اللي بتونس يكون صعيب شويه اي ستاندربي اما نحن مستنسين بالماتشات الكبار ونعرفوا اللي ماتش ليبيا زاد باش يكون ماتش كبير وصعيب وباش نعطيو اللي عندنا وان شاء الله نجحوا. منتصر ايتاب جديده بعد المونديال تبدا بزوز مواجهات مع ليبيا. بان اسبري تدخلوا لها ليتاب هذه. لا ليتاب هذيك سي الديبي دان سيكل وندخلوا بالاسبري دو كومبيتيتور تو سامبلومون باش نبداو كل ماتش باش نربحوا وان شاء الله نرجم نعديو ماتش كبير ساعه باش نركزوا على ماتش نرجم في راتس كما قلت زاده قدام جمهورنا نحبوا نعديو ماتش كبير ونوفا دي ميساج فور اللي المنتخب حتى بعد الكوب دي موند مازال يكبر ونكونتينو مونتي ان بيسونس وان شاء الله باش نعديو زوز ماتشات كبار وافيك دي ريزولتا بوزيتيف باش نكملوا نوت بروغريسيون ان شاء الله. ليبيا كادفيرسير ديما نلقاو معاه مشاكل رغم اللي نربحوا لكن ديما منافس صعيب. عيب باش يكونوا زوز ماتشات صعاب نعرفهم عندهم دي بونز انديفيدياليتي سي اون بون ايكيب وان شاء الله باش نحضروا كيما يلزم قاعدين ترينو بالكدا تخي سيريو تخي امبليكي و On a à cœur de faire un match grand où on envoie, comme je l'ai dit, un message fort avec un résultat positif ou des victoires. On parle de l'état actuel, comment tu te sens? Oui, alhamdoulilah, je me sens très bien. L'apte, bas du mondial, l'apte match ouet le col où je sens que quand je passe, je continue à monter en puissance moi-même, je continue à performer. Ou Inch'Allah, en sélection, je me rends l'équipe au maximum où je donne tout ce que j'ai. Inch'Allah. Inch'Allah, on a dit ma colte, il est mes ambitions, mes objectifs, il est une carte jamais acquérée fait l'Europe. Ama ça passe par des étapes où il ne faut pas que je me précipite. Alhamdoulilah, t'as un affi club qui m'a l'Orient, ta club, ils ont confiance en moi. عندهم ثقه وزاد كيما شفنا كوليكتيفمون اون جو تري بيان جو بي ميبانور لابا معناتها ان شاء الله نكمل هكاك نكمل جو بيرفورم لو بلوز امبورتون معناتها نكون سيريو جو مونترين بيان اي جو كونتينيو ا بيرفورمي اي جوي وان شاء الله كيما قلت ايتاب بار ايتاب نجم نزيد نقدم دو ما كارير